لو مهتم بجديد ومفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي وأنا هقولك وظيفة كل تطبيق، مزايا وعيوب. تطبيق منطوق، تطبيق محمله 500,000 مستخدم، تطبيق تقييماته 4.8 من 10، تطبيق 4000 مراجعة، الناس بتشكر في التطبيق بطريقة جميلة جدا. طبعا في تطبيق اسمه سمعني باين ولا مش عارف، سوليتير، وفي تطبيق اسمه اقرأ لي. كل الكتب ديت جميلة ومفيدة وفيها كتب تقدر تسمعها، جميلة جدا. بس العيب كله في التطبيقات ديت هي ان هي بفلوس، بيديك شيء مجاني وبعد كده الباقي بفلوس، بيديك شيء مجاني وبعد كده اعلانات. لكن التطبيق ده جزاه الله خير اللي عامله، والمطور التطبيق عامله مجانا لوجه الله، وكاتب فيه ان هو ما بيحطش فيه كتب تخالف الشريعة الإسلامية، ودي أعظم حاجة كتبها في التطبيق بتاعه. التطبيق فيه أكتر من 1400 كتاب مسموع. طبعا الناس بقى يعني إيه، من كتر الطمع يعني الطمع إن أنت عملت لنا تطبيق زي كده في 1400 كتاب مسموع. عارف يعني إيه تقرأ 1400 كتاب؟ يعني تبقى أنت إنسان يعني بسم الله ما شاء الله علامة، وعندك يعني مخزون في ذاكرتك تعليمي عظيم جدا. فالناس بتقول لك ايه، بس مفيش اكتر من صوت نقدر نسمعه. حد تاني يقول لك التطبيق ما بيخلينيش اقدر اسمع الكتب الالكترونية اللي انا بحملها الخارجية. يا سيدي التطبيق فيه 1400 تطبيق، ما قال لك 1400 كتاب، ما قالكش ان هو بيقرا اي كتاب. ده اول حاجة. تاني حاجة هو عامل لك يعني حد بيتكلم بصوته على كل كتاب، مش مطلوب منه بقى ان هو بما ان هو مجاني ان هو يحط لك 10 اصوات وبنات وصبيان واطفال وكبار عشان تسمع كتاب. يعني جزاه الله خير وكتر الف خيره ان هو عامل لنا كتب نسمعها بصوت واحد بس، ومش كتاب ولا اتنين، ده 1400 كتاب. فيعني حاجة عظيمة جدا، تقدر تسمع بقى في طول ما انت سايق عربية، بدل ما تسمع حاجة ملهاش لازمة، لا انت بتحمل الكتاب وعندك اكتر من جودة تقدر تسمع بيه او تحمل بيها الكتاب عشان تحافظ على المساحة عندك، تسمع الكتاب بالجودة اللي انت عايزها. كمان تقدر توقف عند صفحة معينة وترجع تكمل الاستماع بعد كده زي ما انت عايز عشان تكمل الكتاب كله. كمان الكتاب فيه بقى كتب في الدين، في الأدب، في السياسة، في تنمية المهارات، في تنمية الذات. كتب يعني بيدفع فيها فلوس كتيرة جدا. عشان تروح أي مكتبة وتشتري منهم كتاب زي الكتب اللي موجودة هنا دي كلها ومجانية بدون ما تدفع فيها جنيه، وكمان مش هتتعب نفسك وتقراها، ده كمان في حد بيقراها لك. يعني حاجة جميلة جدا وعظيمة جدا. طبعا تقدر تحمل زي ما قلنا الجودة بتاعة الصوت متوسطة وعالية ومتميزة، كل ده على حسب المساحة اللي عندك والميجا بايت ان انت توفر في الداتا. فزي ما انت شايف كده كتب في كل حاجة، سفينة الفضاء، عالم ليس لنا، افتح قلبك، كلمة الله، العادات الذرية. كتب كتيرة جدا تقدر تسمعها وتقدر تستفيد منها، تقدر تخلي أولادك يسمعوها. هنا التصنيفات، المرأة المسلمة، العقيدة، الأحاديث النبوية، مواعظ وتزكية الأخلاق والنفس، أدعية وأذكار، وفضائل الأعمال، فقه وأصول العقيدة الإسلامية، الفلسفة والفكر، السياسة والاقتصاد، التربية والزواج وعلم النفس، التراجم وسير والمذكرات. بارك الله في اللي عامل الموضوع دوت أو التطبيق دوت، عامله على جوجل بلاي وعامله على أب ستور، تقدر تحمله من أي سواء تليفونك اي او اس أو أندرويد، تقدر تحمله وتستفيد منه وتفيد غيرك كتير جدا. بارك الله في اللي عامل التطبيق، بارك الله فيه، بارك الله فيه. لو عندك أي معلومة عن التطبيق أنا ما قلتهاش اكتبها لنا تحت الكومنتات عشان كلنا نستفيد من التطبيق. لو عندك مشكلة فالمبرمج بيحاول يحلها في أسرع وقت، اكتبها تحت التطبيق نفسه في البلاي ستور عشان هو يحل لك المشكلة. شير ولايك وسبسكرايب وسلام، التطبيق جديد عشان أقول لكم جديد ومفيد في عالم التطبيقات.